متابعينا الكرام، وصلتنا سويترات، يعني تيشيرتات سويتر يصير قماشة ايكيبلك نسائي محير، قياساته من السمول الى X large، يعني من 36 الى 42 هذا، والسعر مالته 5000 دينار. قماش الايكيبلك التركي 5000 دينار. هواية موديلات دي، شوف الموديلات كلها ب5000. تخفيضات الفانوس ما توقف بالموديلات وبالتخفيضات، كلها ب 5000 دينار. هواية موديلات، شوف الموديلات والالوان، موديل احلى من موديل. شوف هذا الموديل السواد، موديل احلى من موديل ب 5000 دينار. الفانوس ما يتوقف، يوميا ينزل موديلات كلها ب 5000. شوف الموديلات كلها ب 5000. شوف هذا البرتقالي orange كلها ب 5000 دينار، من السمول الى ال X large. هذا السمول الى ب 36 حير يعني. هذا اللون موديل فستقي همين، كل موديل بالوان، كل موديل بالوان. هذا الابيض، هذا الموديل 5000 دينار. فانوس ما يتوقف، يوميا ينزل موديلات كله ب 5000. شوف الموديل كله ب 5000 دينار.